أهلا بيكم، إحنا فيزيت جايد دليل السفر. دليل الفنادق النهاردة هياخدكم لمكان خلاب في أكبر جزر مصر وأجملها، فندق موفنبيك أسوان، والموجود في جزيرة أسوان وسط النيل في قلب مدينة أسوان، المدينة السياحية الرائعة بالإطلالات المذهلة على نهر النيل. وبيتميز الفندق بقربه من المزارات السياحية هناك، بالإضافة إنه بيبعد عن مطار أسوان الدولي بحوالي 19 كيلومتر، مع وجود المراكب للعبور منه إلى الفندق. وبدخولنا للفندق هنلاقي الستايل البسيط الأنيق بألوان فيها من الفخامة والرقي، مع اللمسة الأسوانية في ديكورات الفندق والرسومات الفرعونية على بعض جدران الفندق. غرف نوم بستايل هادي وبسيط وديكورات جميلة من طابع أهل البلد، مع اهتمام جيد بالنظافة وخدمة النزلاء بشكل راقي، مع وجود الكافي كورنر بالغرف، بالإضافة لكافة المرافق المناسبة لاحتياجاتك مع الإطلالات الرائعة من داخل الغرف. والجميل في الفندق تواجد تنوع في أماكن الإقامة، منها أماكن فيها جو من الخصوصية زي الفاميلي فيلا والرويال فيلا، مع وجود الجيم والساونا والسبا. توافر حمامين سباحة بالمكان مجهزين بالقعدات المريحة وسط الطبيعة الخلابة من المساحات الخضراء والورود والأشجار. 5 مطاعم بالمكان بيقدموا المأكولات الشهية المختلفة، ومنهم مطعم دخوله بأسبقية الحجز بسبب موقعه في أعلى نقطة في أسوان، واللي هتشوف من خلاله جميع الوجهات من مكان واحد. مع توافر قعدات خارجية على نهر النيل للاستمتاع بكل لحظة بالمناظر الطبيعية اللي بتحوط الفندق من كل مكان، بالإضافة للألعاب اللي تقدر تمارسها في المكان من البلياردو ولعبة التنس. استمتاع بجمال النيل ومزارات سياحية وآثار ومناظر طبيعية خلابة مع الهدوء والاستجمام. فندق موفنبيك أسوان تقدر تحجز فيه من خلال الاتصال المباشر بينا، وتعرف عنه أكتر من خلال موقعنا visit.guide. سفراء أكور في مصر، وده بتعاقد مباشر تم بين فيزيت جايد وأكور المجموعة المالكة لموفنبيك أسوان. اللينك وبيانات التواصل في الديسكريبشن تحت الفيديو. سبسكرايب للقناة مع تفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيزيت جايد دليل السفر. باي.